نشوفوا دابا واحد الكونسيبت اللي هو جديد اللي تا هو كينفع بزاف في هاد يعني فاش كندرس لي فيكتور كو سوسوا كيما قلت لكم في الالكتروستاتيك الالكترومagnétique اكسيتيرا اكسيتيرا. هاد الكونسيبت هو لي ليني دو شون دونك اللي كيسميهم لي ليني دونك لي لين دو شون ولا لين دو فورس. دونك كل واحد شنو كيسميهم. دونك هاد لي لين دو شون بحال اللي قلتي واحد الكونسيبت اللي هو تري زيتول يعني كينفع بزاف غير باش ندير اون ريبريزونطاسيون سباسيال ديال لو شون الكتريك ديالي اولا لو شون ديال لو فيكتور. دونك يمكن لي نديفينيه دونك اون ليني دونك هادي غير ديفينيسيون عقلوا عليها اون ليني دو شون d'un champ vectoriel مالو quelconque هو واحد لا courbe est une courbe سميها C définie donc définie dans l'espace tel quand chacun de ces points je vais le dire en chacun de ces points le vecteur y le vecteur y soit tangente. مثال دونك كاين ما احسن من لا كورب باش نبينوها نشوف هادي اوكي. دونك اون لين دو شون هو واحد لا لين كيما كتشوفوا هنايا ديما كيكون طونجونت لو شون دو فيكتور. مثلا تخيل عندك ان شون دو فيكتور دونك كنحاول نحيد هادي. دونك عندك ان شون دو فيكتور داير بحال هكا دونك تخيل معايا داير بحال هكا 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 اوكي. هذا ان شون دو فيكتور مثلا ديال شون دو فيكتور ديال لي فيتاس اوكي. شاك بوين هنايا عندها اون فيتاس ولا شاك بارتيكول عندها اون فيتاس. دونك لو لين دو شون هو لو لين لي طونجونت لهذا الفيكتور هذا. دونك الا بغيت نرسم واحد لا لين اللي هي طونجونت لهذا الفيكتور هذا خصني ندوزها مثلا خصها دوز ليا من هنا هادي بيان سور خصني نرسم لي بوين دو فيكتور كامل. دونك هادي اكزامبل او احسن نديرو لين عاد نديرو الفيكتور باش يبان. دونك الا درت لا لين بحال اوكي دونك الا درت لا لين بحال هكا هذا هو لا كورب سي لو شون او لي فيكتور كيكونوا طونجونت لهاد لا لين هكا احسن. اوكي دونك هاد الاخر كيكون ديما طونجونت الفيكتور. دونك بحال اللي قلتي هادي غير اون فيزواليزاسيون اولا كيعاوني باش ندير اون ريبريزونطاسيون سباسيال لو شون فيكتوريال. مثلا الا خديت اون شارج كما قلت لكم كي لا شارج كي قلنا كتكري في ليسباس اللي داير بها واحد لو شون الكتريك كيكون راديال يعني كيكون في هذا الاتجاه. مثلا هذا كل ما قربتي غادي يكون كبير مثلا ناخذ كل ما بعدتي غادي يصغر مثلا شي حاجه بحال هكا اوكي. في هذا الاتجاه عاوتاني غتكون شي حاجه بحال هكا انت غادي هي كتصغر اوكي. دونك شي حاجه راديال هكا. شنو معناتها هنا اش كندير هنا بحال الا حطيتي واحد لا شارج تيست. الا حطيتي واحد لا شارج تيست هنا هذا غير شارج تيست فين غادي تكون لا فورس وكانت مثلا بجوج بيهم بوزيتيف ناخذ حنا لو كا بوزيتيف يعني هذاك بوزيتيف اوكي. دونك شنو غادي دير غادي تحاول تهرب هذه تبعد عليه وكل ما بعدتي قلنا كيصغر لي فيه علاش حيت لي ديبوندونت ب 1 سور دي او كاري ولا 1 سور ار او كاري اوكي. عاوتاني نفس القضيه هنايا. دونك شنو كتلاحظ الا بغيت نرسم لي ليني دو شون هنايا شي حاجه تكون طونجونت لهذا الشيء كي غادي تكون بويسك انا هاد الحاله ساهله شويه رسمها عطيوني الطونجونت ديال هاد لي فيكتور غادي يكون بحال هكا
هو هذا. خصني مرة من هاد النقطة هادي نزيدو نكملو. هذا طونجونت. دونك هادو هما لي لين دو شون كيتسماو اللين دو شون اللي هو مالو غاديال، يعني سولون لو غيو. دونك هذا هو لين دو شون، وهنا عندك كيو ديالك. اوكي، دونك شي حاجه بحال هكا. اوكي، دونك هادو هما لي لين دو شون. الا بغيت نجبد ليكواسيون ماتيماتيك ديالو، دونك شنو كنعرف كيما قلت لكم او. الا خديتي مثلا واحد ليليمون، دونك هذا هو الخط الاخر، تاخذ واحد ليليمون ديد ال، هاي واحد الطريف ديال ديد ال، هذا هو ال، لا كورب ديالي هو ال، ناخذ منه غير واحد الطريف. شنو قلنا او كي دايره؟ ناخذ شي نقطه من السونتر ديال هاد ديد ال، قلنا او مالها كتكون طونجونت لهاد هادي. ماتيماتيكمون سا فو دير كوا طونجونت؟ يعني كتعني بان او فيكتوريال ديد ال est égal à 0. اوكي، هادي هي المعنى ديال طونجونت. الا خديت ديد ال مثلا في لي كوردوني كارتيزيان، كنعرفوا ان ديد ال هي ديد اكس اي ديد ايغريك جي بلس ديد زد كا. اوكي، دونك الا درت العلاقه ديالي او بيان سور فيها او اكس او ايغريك او زد، دونك الا درت الفيكتوريال غادي نطيح في شي حاجه بحال هكا، نطيح دونك نطيح في شي حاجه ديد اكس على او اكس. هادي هي ليكواسيون ديال لو شون، كتساوي ديد او ايغريك على ديد ايغريك على او ايغريك كتساوي ديد زد على او زد. دونك هذه هي ليكواسيون اللي كتعطيني اولا اللي كنخرجها من لين دو شون. اوكي، دونك هذه كتسمى ليكواسيون ديال لي لين دو شون. بيان سور يمكن لك تخدم هنايا بلي كوردوني سيلندريك. دونك كنعرفوا بان ديد ال في لي كوردوني سيلندريك ما تساويهاش، هي ديد رو فوا يورو زائد رو ديد تيتا فوا او تيتا زائد زد ديد او زد اولا يو زد. اوكي، دونك حتى هنا يمكن لك دير لو برودوي فيكتوريال ايت ايغال ا زيرو وتخرج منها هاد ليكواسيون هادي اللي هي ديد رو ولا ديد ار على او رو كيساوي رو ديد تيتا على او تيتا كيساوي ديد او زد ديد زد على او زد. اوكي، بيان سور يمكن لكم تزيدوا تصوبوا حتى لي كوردوني سفيريك، ما كاين حتى شي مشكل. دونك هذا هو الكونسيبت ديال لي لين دو شون. دونك الا قالك جبد ديال ليكواسيون ديال لي لين دو شون، شمن كتبدا لها كتطبق غير هاد العلاقه هادي من جبتها من لا ديفينيسيون ديال لي لين دو شون، حيت قلنا لي لين دو شون لي طونجونت لشاك اليمون. مثلا خديت واحد ليليمون واحد اخر هنايا ديد ال، او فين غادي تكون؟ قلنا كتكون طونجونت ليها، يعني هاد العلاقه ديما صحيحه. اوكي، دونك هادشي اللي كاين.